شوف هاد الزوينة وتفكر، راه انا اللي شريتها. ايوا فهمت. واش نقدر غير نرجعو دابا؟ بشوية في ال volant، طوموبيل خالصاها مرة مستقلة، خصها الاحترام. ونعم حبيبتي، وعدك. رد بالك للمطب، هاد ال suspension غالية كثر من سكوترك قديم. راه غادي غير ب 20 كيلومتر في الساعة، حتى الراجلين سبقونا. عادي، باغية طوموبيلك تبقى جديدة مزيان. شفتي كيفاش الموتور ساكت؟ علاش؟ حيت متخلص بفلوسي الخاصة. الموتور ساكت، انت لا. واش انت غيور من نجاح المرة؟ يمكن شوية. فريني بشوية، كل خربوشة كتفكرني في القطع البنكي. وليت كنعرق كثر من نهار دوزت ال permis. ومع ذلك ماشي انت اللي كتخلص الاقساط. غادي نعمر ليا شوية المازوت. ولكن premium، طوموبيل شراها كوين خاصها الجودة. حتى الطوموبيل ولات عندها ذوق ديال الفخامة. ما تسرعش، هاد الطوموبيل انيقه حيت انا اللي اختاريتها. وليت كنشوف في العداد اكثر من الطريق. هذه هي الهيبة، مسؤولية. رد بالك ال jante، هاد ال jante كتسوى salaire ديالك ديال ينوير. واش تقدر تحبسي ما تبقاش تقولي لي ثمن كل قطعه؟